والله الوضع بيأس بالشغل لك يا انطوانيت. لا لا لا، ما في زبون، ما في حدا. جمعتين يا زلمة ما حدا فات على المحل، معقول؟ لك كنزه قطعت الشتوية، مش بايعين كنزه. يا خيي ما نبيع، بس يجوا يشوفوا حدا يقلنا مرحبا. والله انا برايي اذا هيك ضل الشغل انه اكيد صاحب المحل بده يسكر الشغل وانه فلوا على البيت يعني. لحظة، في يعطينا وحدة، أجل. لحظة، هيدا هيدا عم تتفرج. قول يا رب معقول تهون، تفوت؟ يا رب تهون. يا رب يا رب قول يا رب تهون. فاتت فاتت. يا اهلا وسهلا، يا اهلا يا اهلا، شرفتي يا مدام. تفضلي. اهلا وسهلا. يا اهلا فيكي. بونجورين بونجورين. احلى ثياب لاحلى جسم. شو بدك؟ شو بدنا نساعدك؟ نور المحل، عندنا اغراض بتاخذ العقل. اللي بدك اياه في. اوفرات بتطير العقل. بروكات، ثياب، جاكيتات، بناطلين، كل شيء كل شيء، اطلبي وتمني. اهلا وسهلا. فرجوني احلى شيء عندكم بالمحل، احلى شيء. كل ثيابنا بجنن وبطيروا العقل، وانت جسمك حلو بيلبق له. تفضلي تفضلي. العقل. ايه بدي اشوفهم كلهم. كلهم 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 كلهم. ولك تكرم عينك. تفضلي تفضلي تفضلي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. نحن بنخليك كثير. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا يا هلا. اهلا وسهلا. يا اهلا يا اهلا وميت اهلا يا اهلا يا هلا. ليكي ملا يطلعوا روعه عليك. ليكي ملا بضاعة. يا قديش جبتوا لي ثياب؟ بلشي بجربي هيك. please بس قبل عمول معروف، انا لما بقيس فيك تصورني ولا اكيد، بس لانه بدي اشوف كيف بدهم يطلعوا علي. من كل بيت؟ ولا تكرم عينك. هي كاميرا. تكرم عينك. okay رح يطلعوا روعه. يلا ساعديها ساعديها انطونيت ساعديها. اوه يا شو هيدا، ولك شو هيدا. خليك هيك ما تتحركي. تظهري فيه، تسهري فيه، بتعزفي فيه، اللي بدك اياه بياخذ يعني العقل بجنن. بتاخذ العقل. طلع فيه بس please. اجمل مصورك شي 50 60 صورة رائعين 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 رائعين، كل صورة أحلى من الثانية. wow wow، معقول اللون؟ معقول بعقده عن جد. أصلا كل شيء عم يلبق لك. طلع حلوين بجننوا. أيهن نقيتيهم لضب لك إياهم؟ لا شو؟ ضب لك إياهم؟ يعني أي قطع نقيتيهم لتشتريهم؟ اشتريهم؟ إيه أنا ما بدي اشتري ثياب، أنا بس جاية أقيسهم وأتصور فيهم. شو؟ إيه، ما لأنه صاحباتي على الانستغرام كل يوم كل يوم بينزلوا صورة لابسين ثياب أحلى من الثانية، أنه عمين عم يتذاكوا علي، فقلت هيك بجي بلبس لي كم قطعة بياخذوا العقل وبنزلهم. هلا عندي 30 40 صورة، يعني شو شهرين تقريبا لقدام، والله لفقع لهم قلبهم، هن اذكى من مين؟ عن جد ميرسي بشكركم. ليكي اذا بعد عندك شيء هيك مهضوم جيبي بقيسه.